مش عارف تأخر ليه جوه قوي كده خالي؟ ده هم كلمتين ورد غطام يعني. يا جماعه انا خايف الراجل المدير ده يكون بنجه وعمل له العمليه في المكتب. الراجل ده مش سهل خالص. مش سهل ازاي؟ طمني. ده مره عمل عمليه في الاسانسير الواحد مسافه ما طلع من التاني للتالت. يا نهار اسود، ده لو عمل العمليه تبقى مصيبه، لانها كده كده مستشفى بيعملوا عمليات، يعني مش هنعرف نمسك عليهم اي حاجه، يعني مش هنعرف نرجع جثه عم شعبان ولا جثه خالك. جثة خالي ايه؟ ده خالي ده زمانه ضربنا بومبا دلوقتي وخد المصلحة دي لوحده وطلعنا براها. مصلحه ايه؟ خالك بيتقطع جوه، ده زمانه دلوقتي بقى قطع غيار. قطع غيار؟ طب ومستنيين ايه؟ لما يتباع في الحرفيين؟ يلا بينا نلحقه بسرعه، يلا. انجزوا شويه. حاضر. في ايه؟ انتوا بتتسحبوا كده ليه؟ انتوا هتفضحوني؟ هو انا ملبسكم بتوع غاز؟ ما انتوا لابسين لبس مستشفى، هو امشوا مشيتكم العاديه. أنا خايف الناس تشك فينا باللبس اللي إحنا لابسينه ده، كنا لبسنا اللبس بتاعنا العادي أحسن. يا ابني ما تخافش، هنا مستشفى، ناس داخله خارجه طول اليوم، ودكاتره عندهم نبطشيات وعمليات، ما حدش هيشك فيكم، خليكوا عادي. طب ما كنت لبستني لبس الدكاتره اللي هو البلطو دوت. لا، لبس العمليات احلى. فين البتاع اللي انا مديها لك؟ اهي. ايه النيله اللي انت بتنيلها دي؟ شغاله حلو. شغاله ده ايه؟ البتاع الكمامه فين اللي بتحطها على وشك؟ عشان صح. قلنا اتفقنا ان تستخبى وراها. وانت فين البتاع بتاعتك؟ لا مش معايا والله. ايوه هو ده، هو ده. ايه ده، انت عرفتني؟ عرفتك ده ايه وانا ملبسك طريقه لخفه يا ابني؟ هي دي عشان تخبي بيها وشك، محدش يعرفك هنا خالص. يلا انتشروا ودوروا في كل حته. دكاتره ها؟ دكاتره. دكاتره. امشي عادي. شوف لي العمليات اللي مش من هنا.